مش مافيا، I am is Muslim. دوكا نسيو نعرفو كيفاش حتى ولا مشهور. déjà غير la page Facebook تاعو فيها 80 الف fan، واغلبيتهم كاع بنات. تما البنات بغوه ولا كيفاش؟ سوكي شابه، اما لا ننسى كاع المعجبات تاعي دايرين كيما نهار. كاع الناس اللي عندهم دراهم برشا برشا، يعني بزاف بزاف، اما لا انا المدامات اللي يبغوني اكثر منهم. تما انت هو شاكيب خليل تنسى، بصح البنات يبغوا برشا برشا دراهم. bon، الايطالي، ودوك نقول لكم علاش. البنات تلقاهم واحد عنده pouvoir، عنده سلطه، ملك، c'est pour ça تلقاهم يحبوا المسلسل تاع حريم السلطان. ودوكا كاع راكم تقولوا دخل هاد الهضرة مع انوش مافيا؟ tout simplement parce que انوش مافيا هو تاني سلطان. انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب المحلي. اوكي. والله العظيم يدوخني هذا الانسان هذا كبير. سلطان، ها ها، سلطان الهيب هوب. سلطان الهيب هوب. وشنو هذه بري يا انوش مافيا؟ زعما راك سلطان، سلطان ما يقولش بر ياو بر ياو. زوج مدامات يحبوا واحد الرجله، واحد يتضارب، c'est pour ça تلقاهم يموتوا على انوش مافيا. وكاينه حاجة غادي نقولها لكم، انش مافيا راه يتريني اخطر style هو النينجاتسو. وش يطريني منين جوتسو؟ واه يا حبيبي، تفرج بزاف لا. انش مافيا راه يتريني اخطر style هو النينجاتسو في غابه الافاعي، بعد نوريها لكم، ندير لكم فيديو.